مصطفى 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 منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفاء كان من عطفه لليتامى دفاعا قلبي له فهو شوقا إليه ليس أرجو سوى شوبة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه للسماء فأتى بالنظى غدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال بل تذهبوا أنتم طلقاء حقي دلدار کو شاہی ابرار کو حقی دلدار کو شاہی ابرار کو میرے سرکار کو سب کے غم خار کو سب کے سرکار کو سب کے غم